حينما نحيي مصاب الزهراء فإننا نجدد الولاء والانتماء للإسلام ولعلي ولمدرسة أهل البيت وللحق. شيعوها هذا حيدر من أجلها من فجيع. شيعوا فاطمة المكسور من عدها الضليع. شيعوها هذا حيدر من أجلها من فجيع. شيعوها فاطمة المكسور من عدها الضليع. شيعوها هذا حيدر من أجلها من فجيع. صيحوا يا فاطمة يا فاطمة فاطمة يا فاطمة فاطمة. أخوي صوتك أخوي صوتك. عزي سيدي يا فرج الله أنت المعزى، اظهر وخل الرواية منشرة، واصلب الجبتين من فوق شجرة، صيح ظل عمي الزهرة شكسره.